بسم الله الرحمن الرحيم. درود حبيب. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله، وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المظلمين، وعلى آلك وأصحابك يا محبوب رب العالمين.